ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هاخدكم معايا روتين الصباحي وفلوج هذاكر فيه وهعمل كل حاجة، وخصوصا هذاكر الفيزياء عشان انا عندي درس فيزياء النهاردة وعايزة اذاكر الكيمياء. وهنعمل مع بعض تو دو ليست، وهنروق الأوضة بتاعتنا وهنفطر وهنعمل حاجات كتير قوي قوي قوي. فلو انتم مهتمين ما تنسوش تنزلوا تعملوا اشتراك في القناة ولايك لو اول مرة تشوفوني. ويلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. اول حاجة دلوقتي، انا كنت برا بشتري الفطار، فدلوقتي هروح اجهز الفطار بتاعي ونشوف هنعمل ايه بعد كده، عشان ورانا حاجات كتير قوي النهاردة في يومنا الطويل ده. تعالوا بس اقول لكم الدنيا هتمشي ازاي علشان تبقوا فاهمين ومعايا خطوة خطوة. دلوقتي انا ما بحبش اذاكر في اوضتي، تمام؟ فانا بروح اذاكر في اوضة تانية. فدلوقتي بقى قبل ما هخرج من اوضتي هجهز الحاجة اللي هذاكر فيها وهروق سريري وهفتح الشباك وهرش معطر في اوضتي علشان اوضتي تبقى فريش كده، واللي هو انا ما ذاكرتش فيها النهارده ولا فيها كركبه. وهروح الاوضه التانية برضو هجهز حاجتي عليها وافتح الشباك بتاع الاوضه واشغل المروحه ونجهز كل حاجه للمذاكره ويلا بينا. هنا طبعا يا جماعه انا مجهزه الاوتفيت اللي هنزل بيه الدروس، تمام؟ وهنا بقى ايه الحاجه اللي انا هذاكر فيها اهو. هوديها بقى الأوضة التانية علشان طبعا أنا مش بحب أذاكر في أوضتي، وبعدين هاجي أرش المعطر وهمشي. كمية التحرك اللي نلاحظ إنها إمكانية كفر الأجسام على التحرك تحت تأثير قصور الزيت توقف على الكتلة والسرعة. الكتلة M والسرعة V، فكلما زادت كتلة الجسم زاد قصوره الذاتي. لذلك يصعب إيقاف شاحنة كبيرة بينما يسهل إيقاف سيارة صغيرة إذا كان لهما نفس السرعة. يبقى يصعب إيقاف شاحنة كبيرة بسبب زيادة الكتلة، بينما يسهل إيقاف سيارة صغيرة إذا كان لهما نفس السرعة. عندي السرعة، فكلما زادت السرعة أو كلما زادت سرعة الجسم زاد قصوره الذاتي. لذلك يصعب إيقاف السيارة تتحرك بسرعة كبيرة بينما يسهل إيقافها إذا كانت تتحرك بسرعة صغيرة. ترتبط كتلة الجسم M وسرعته V معا بكمية فيزيائية متجهة تعرف باسم كمية التحرك B، وتعيين من العلاقة B بيساوي M في V. B اللي هي كمية التحرك، ال M الكتلة، وال V السرعة.
لكمية التحرك ام الكتلة في السرعة. كمية التحرك وحدة قياسها كيلو جرام، اللي هي وحدة قياس الكتلة، في المتر على الثانية تربيع. وحدة قياس السرعة ايه؟ متر على الثانية. كتلة كيلو جرام في متر على الثانية. كيلو جرام في متر على الثانية. وحدة أبعاد كمية التحرك الكتلة ام. ال هو المفروض طول، والتي زمن. السرعة دي مسافة على زمن. المسافة طول على الزمن. ماشي. عندي بي بيساوي ام في في. البي دي كمية تحرك كتلة سرعة وحدة قياس كيلو جرام في متر على الثانية. صيغة الأبعاد تساوي الكتلة ام، هتكون ام ديت ايه؟ لأ، دي كتلة ام. دي السرعة. السرعة بتساوي مسافة على زمن. المسافة اللي هي طول التي هيطلع في تي أس سالب واحد. ام ال تي أس سالب واحد. العوامل التي تتوقف عليها كمية التحرك لجسم. العوامل على كمية التحرك للجسم: سرعة الجسم، كتلة الجسم. سرعة الجسم تتناسب كمية التحرك طرديا مع سرعة الجسم عند ثبوت الكتلة. يبقى تتناسب كمية التحرك طرديا مع سرعة الجسم عند ثبوت الكتلة. بي بيساوي ام في دي كتلة طردي ودي طردي. هنا السرعة تتناسب كمية التحرك طرديا، كمية التحرك اللي هي البي، مع سرعة الجسم اللي هي في عند ثبوت الكتلة. فالكتلة بتساوي دلتا بي كمية التحرك على دلتا في. دي السرعة ودي كمية التحرك. تتناسب كمية التحرك طرديا مع سرعة الجسم بيساوي دلتا بي. يبقى سرعة الجسم كمية التحرك طرديا مع سرعة الجسم. تتناسب كمية التحرك طرديا مع سرعة الجسم عند ثبوت كتلة. أهم حاجة تكون الكتلة ثابتة. كتلة الجسم تتناسب كمية التحرك طرديا مع كتلة الجسم عند ثبوت السرعة. يبقى ال V بتساوي دلتا B على دلتا M.
طبعا العلاقة بيساوي ام بيساوي بي بيساوي ام في، فإن كمية التحرك لجسم ساكن تساوي صفر مهما زادت كتلته. كمية التحرك لجسم ساكن بتساوي صفر مهما زادت كتلته، وجسم متحرك لا تساوي صفر مهما قلت كتلته. جسم متحرك لا تساوي صفر مهما قلت الكتلة، لكن هو جسم متحرك يعني لا يساوي الصفر حتى لو كتلته كانت صغيرة، لأن سرعة الجسم المتحرك لا تساوي الصفر. سرعة الجسم الساكن تساوي صفر. اختار جسم كتلته 100 كيلو جرام يتحرك بسرعة 20 متر على الثانية، فإن كمية التحرك بيساوي بي بيساوي ام في. دي بتساوي ام، دي بتساوي في، بي بيساوي 100 في 20 بتساوي 2000. المفروض 2000 كيلو جرام على المتر. 2 في 10 أس 3 دي بتساوي كام؟ 2000. 2000 كيلو جرام على المتر، هتكون دي 3. اختيار صحيح هو ده. مثلا زادت سرعة الجسم بمقدار 5 متر على الثانية، كم يكون مقدار الزيادة في كمية التحرك؟ متر على الثانية، كيلو متر على الثانية، متر على الثانية نضرب في كام؟ الجملة يوضح كرة قطعتها 200 جرام موضوع على منطقة أفقية ملاصقة للمحاضرة، وإذا دفعت الكرة لتتحرك في اتجاه عمودي على الخط، وكان مقدار سرعتها لحظة اصطدامها 7/10 متر على الثانية، ومقدار سرعتها لحظة ارتدادها 4/10 متر على الثانية، فإن مقدار التغير في كمية تحرك الكرة نتيجة التصادم كمية التحرك دي بيساوي ام في كمية التحرك قبل التصادم بي واحد ام واحد ام بي واحد بي اتنين ام بي اتنين. افترضنا أن اتجاه حركة الكرة قبل التصادم هو الاتجاه الموجب للحركة، فإن اتجاه حركة الكرة بعد التصادم هو الاتجاه السالب للحركة. التغير في كمية التحرك الكرة يحسب من العلاقة. التغير في كمية التحرك يحسب من العلاقة دلتا بي بيساوي بي بعد التصادم ناقص بي قبل التصادم، يعني بي 2 ناقص بي 1 ناقص بي 1. لما بتساوي 200 جرام، الكتلة بتساوي 200 جرام. السرعة الأولانية بتساوي في 1 بتساوي 7/10 متر على الثانية، في 2 بتساوي سالب ده مجرد اتجاه 4/10 متر على الثانية. فعايزين الدلتا بي كمية التحرك قبل التصادم وبعد التصادم. المفروض بعد التصادم بعدين قبل التصادم بي 1 ام في 1 200 في 10 أس سالب 3 في 7/10 في
10⁻³ دي جت منين بقى؟ هنا 200 الكتلة، 7/10 دي السرعة، 10⁻³ ده الاتجاه يعني ولا مش فاهمة. المفروض عرفنا القانون اللي هو دلتا V بتساوي B2 ناقص B1. B1 أصلا بتساوي كتلة السرعة، الكتلة اللي هي 200 جرام في السرعة. المفروض دي يعني دي التانية اللي هي بعد الاصطدام. B1 دي قبل الاصطدام، فقبل الاصطدام هنا، بعد الاصطدام دي هنا، قبل الاصطدام أو لحظة الاصطدام 7/10. B1 بيساوي V1 بتساوي 200 في 7/10. هنا متر على الثانية، هو عايزينها كيلو جرام. لا، هي مش كتلة عشان تبقى كيلو جرام، احنا عايزين المفروض نحول الجرام دي لكيلو جرام. ف200 دي هتكون في 10⁻³ صح مظبوط. انما هو هنا السرعة متر على الثانية، وحدة قياسها كان المتر على الثانية، السرعة متر على الثانية مظبوط. فاحنا هنعوز هنا دي بالجرام، فهنعوز نحولها لكيلو جرام. يبقى 200 في 10⁻³. هنجيب 1 هنا في 10⁻³. نحسب بقى يا جماعة 200 في 10⁻³ في 7/10. 3/14 دي B1. B2 بتساوي B2 برضو MV2 بتساوي 200 في 10⁻³. B2 دي اللي هي ايه؟ B2 بعد الاصطدام، أو لحظة الارتداد 4/10 بتساوي 200 في 10⁻³ في 4/10. لا، في 4/10. 8/100. هنجيب الدلتا B بتساوي B2 ناقص B1. B2 أنا عندي بكام؟ B2 ب8/100 ناقص 14 بتساوي ناقص 15 بتساوي -6. ايه ده، هو انا عامله غلط؟ -6/100. مفيش هنا سوالف في النواتج، فاحنا ممكن نشوف طريقة الحل. اختيار ألف هو الصحيح. B2 ناقص B1 اهي. B2 المفروض ان هي، عشان احنا هنفترض ان الاتجاه الكرة موجب وسالب، فقبل التصادم موجب اللي هي B1 موجب، اللي هي 14/100 موجب. ماشي، المفروض دي بقى -8/100 سالب. المفروض دي في اتجاه سالب. هنعملها
نعملها تاني. -8 -8 100 ناقص 14 طلعت -22. هي اللي طالعة معايا بس سوالب، مع ان مفيش سوالب هنا. هم عاملينها في ليه في قيمة مطلقة دلتا بي. ماشي، عاملينها في قيمة مطلقة. مثلا معانا -22 هتطلع بالقيمة المطلقة 22. سيارة نقل كتلتها M دون حمولة، عند تحركها بسرعة منتظمة V تكون كمية التحرك B إذا حملت السيارة بحمولة كتلتها 2 M وتحركت بسرعة نص V، فإن كمية التحرك تصبح. المفروض بقى سيارة نقل كتلتها كذا، الكتلة اهي والسرعة اهي، عايزين كمية التحرك. السيارة التانية او هي نفس السيارة بس بعدها بشوية يعني بحمولة كتلتها، يبقى الكتلة هنا والسرعة اهي كمية التحرك. المفروض بقى اجيب ايه؟ السيارة قبل الحمولة كتلة بتساوي M والسرعة بتساوي كام؟ السرعة بتساوي V، سرعة منتظمة. السيارة بعد الحمولة كتلتها 2 M والسرعة نص V. عايزين برضو كمية التحرك. أول حاجة هجيب كمية التحرك للسيارة قبل الحمولة وبعد الحمولة، بعدين كمية التحرك بقى نجيب B2 اللي هي بعد الحمولة ناقص B1. إن شاء الله مكنش بنهبل. هنجيب B1 دي اللي هي قبل الحمولة، دي بيساوي M في V عشان نتأكد. كتلتها M دون حمولة، كتلتها M، مثلا هنقول M في السرعة V تبقى MV ب2 M في نص V ناقص نص V. تحرك بسرعة نص V، فإن كمية تحركها تصبح كمية التحرك بتاعت دي. عايزين كمية التحرك بتاعت دي. السيارة دون حمولة M1 بتساوي M1 دي بتساوي M وV1 بتساوي B1 بتساوي B. السيارة بالحمولة الكتلة بتساوي M2 M، السرعة B2 بتساوي ايه؟ نص V. طب الحمولة B2 بتساوي كام؟ السيارة بالكتلة M1 M2 M2 M 3 M